السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين عالم رؤية، مرحبا بكم معايا من جديد. واليوم غادي نبداو أول حلقة من سلسلة مطبخ مغربي أصيل، وغادي نبداوها إن شاء الله بسطيلة ديال الدجاج. مشاهدينا، كنحتاجو لتحضير هاد البسطيلة 2 طيور ديال الدجاج، حجم ديال 2 كيلو في الواحد، كيلو ونص ديال البصلة، 3 القبيطات ديال الربيع، 2 قزبور ووحده معدنوس، نص كيلو ديال اللوز. التوابل كنحتاجو معلقه كبيره ديال سكينجبير، معلقه كبيره ديال الكركم، نص معلقه فلفل اسود، معلقه كبيره ديال القرفه. وهادو هما المهمين. هاد التوابل اللي غنذكر دابا هي البسيبيسه، كنديروا معلقه كبيره ديال البسيبيسه نفس الحجم ديال التوابل الاخرى، وكنديروا نص معلقه ديال المسكه الحره. هنايا راه مدقوقه هي وسنيده، يعني واحد الكميه ديال المسكه، وكندير معها كميه ديال سنيده او السكر الخشن، وكنطحنهم مزيان، وكندير كلشي كندير واحد نص معلقه، وكندير نص معلقه ديال الملح ودامه ديال زعفران. كنديروا معلقه مع مرش ديال السمن كي كتشوفوا، وكندير هاد الكاس ديال الماء فيه واحد شويه ديال الزعفران، خويت عليه الماء، وهاد الماء هو باش غنطيبوا البسطيله ديالنا. بالنسبه للورقه كنحتاجوا الكيلو لاروب ديال الورقه. بالنسبه لهاد المقادير اللي عطيت دابا، فهادو مقادير ديال بسطيله ما كبيراش، ديال 8 ديال الاشخاص. بالنسبه للبسطيله اللي كتكون كبيره اي ديال المناسبه، يعني ديال الطبله اللي فيها 12 شخص، فاحنا كنديروا 3 ديال الطيور من حجم 2 كيلو في الواحد في كيلو لاروب ديال اللوز. وبطبيعه الحال كنزيدوا في التوابل الاخرى وفي البصله وفي الربيع وفي كل شيء. ودابا غادي نبداو على بركه الله. كناخذوا التوابل ديالنا، كنوضعوا فيها هذيك المعلقه ديال السمن هنا في التوابل، كنوضعوها بهذا الشكل، وكنديروا واحد نص كاس ديال داك الماء اللي فيه زعفران، تقريبا نص كاس، وكنخلطوا هذيك التوابل مع بعضها بحال هكا. غادي نزيد شويه حتى كتخلط لينا هذيك التوابل كامله. بالنسبه للبسيبيسه والمسكه الحره فهما مهمين بزاف في البسطيله، لانهم كيعطيوها واحد النكهه زوينه، فكتولي لينا على هذا الشكل. ملي كندمجوا العناصر كامله صافي، دابا انا غادي نستعمل يديا باش نشرمل هذا الدجاج. بالنسبه للدجاج من الاحسن ما يكونش الدجاج ديال داك النهار، يكون بيت. كنبدا ندهن هذاك الدجاج هكا، كتدخلوا العطريه مزيان، كتدخلي العطريه مزيان، وكنوضعوه في الطنجره اللي غادي نطيبوا فيها هاد الدجاج. الدجاج خاصو يكون بيت، لان الا ما بيتناهش الصدر ديالو كيجي شويه ناشف. الدجاج اللي كيطيب في نهار واحد كيجي الصدر ديالو ناشف شويه في البسطيله، فانا كنفضل انه يبات حتى نغد ليه عاد نخدم به بحال هكا، حتى كنديروا اقامه ديال الدجاج ديالنا كامل. بهذه الطريقه الدجاج كياخذ الاقامه مزيانه وكيجي لذيذ بزاف.
هكا، وكنوضعو الطنجرة ديالنا حتى كنساليو الكميه ديال الدجاج كامل بهذه الطريقه. بعد ما كملنا الدجاج ديالنا في الطنجره بهذا الشكل، غادي نديرو البصله فوق منه بهذا الشكل. البصله راه ماشي مشكل انها تشلض او تقطع باي كلشي يعني انها في الاخر كتذوب ما كتبقاش، يعني كما قطعتوها ماشي مشكل، رقيقه او غليظه بهذا الشكل. من بعد كندير هذاك الربيع، هادشي راه كلشي كيهبط ملي كيبدا يطيب، كلشي كيهبط الحجم ديالو، يعني واخا تجيكم طنجره عامره راه معليش. الا بغيتو طيبوا في طنجره ديال الضغط فالكميه ديال الماء اللي ذكرت في الاول ما كافياش، خاصكم تزيدوا على الاقل واحد الكاس اخر. كندير هذاك الماء اللي بقى ليا ديال الزعفران، ودابا غادي ندوزو للمرحله ديال الطهي. كنوضعوا الطنجره على نار مهيله، ودابا غادي نزيد الزيت. بالنسبه للزيت انا كندير 2 كيسان ونص ديال الزيت. غادي تبان لكم الكميه كبيره ديال الزيت، ولكن غادي تعرفوا من بعد علاش. نلون تقريبا 2 كيسان ونص. انا كنشير ان العافيه خاصها تكون قليله، لان حنا ما دايرينش الماء كافي باش يكمل يعني يطيب لينا بلا ما يحرق. ودابا غادي نزيد عويدات ديال القرفه صافي، وغادي نغطي الطنجره ديالنا وغنخليوها طيب. وغادي ندوز معكم دابا لتحضير اللوز. بالنسبه للوز كناخذ مقله كندير فيها الزيت، وكندير هذيك الكميه ديال اللوز اللي عندي صافي باش نقليه. عاد كنشعل العافيه، يعني اللوز خاصك ترميه في الزيت يكون بارد. وغادي نبداو نحركو شويه بشويه. اللوز ديالنا هو بدا كيشد اللون، ما خاصناش نخليوه بيض وما خاصناش ثاني نزيدوا ليه الطياب بين وبين. دابا غادي نبدا نحيدو. ما تنساوش ان اللوز راه كتحيديه في لون وملي كتحطيه كيولي لون اخر. دابا هذا هو القياس، انا غادي نحيدو. مازال غادي يرجع اللون ديالو اكثر من هكا ناصح. كنحيديه بشويه بشويه وغادي نخليوه حتى يبرد، وباش ندوزو نوريكم كيفاش غادي نطحنو الطحان الكهربائي. كنوضعوا نص ديال الكميه ديال اللوز طحان. علاش كنوضعوا على نص ديال الكميه؟ باش ماشي التحتاني يطحن لينا مزيان والفوقاني يبقى صحيح، يعني باش نتحكموا في هذاك الطحين ويجينا مقاد. غادي نطحن بنص كاس ديال السكر، وغنخلي نص كاس الكميه الاخرى بحال هكا صافي. وغادي نطحنو. بالنسبه للوز ما خاصوش يجي منيل بزاف وما خاصوش يبقى صحيح، يعني بين وبين. هذا هو اللوز ديالنا ملي طحناه بهذا الشكل. دابا غادي نديرو ليه نزيدو عليه واحد شويه ديال القرفه، ها هي معلقه صغيره ما عامراش ديال القرفه. وغادي نديرو
شويه ديال المسكه الحره بهذا الشكل. هاد المسكه راه مدقوقه مع السكر الخشن، راه ماشي كلها مسكه، يعني هاد الكميه بالسكر. وغنديروا روح الزهر. بالنسبه لروح الزهر واحد، حيت كتكون هذه مجهده شويه، فكندير انا 2 نقيطات، لان انا ما كنديرهمش ديريكت في اللوز. غادي نحاول نديرهم هنا عاد نخويهم باش ما يزعمش ليا روح الزهر بهذا الشكل. صافي. ودابا غادي نخلط اللوز اللي غادي نعقد به البسطيله. مشاهدينا الدجاج ديالنا راه طاب، انا راه كنحيد فيه، راه حيدت واحد الكميه باقي ليا، هادو غادي نحيدهم. كنحيدو غير بشويه ونحاولوا اننا ما نفرتكوش الدجاج وسط الطنجره، غير بشويه. لاحظتوا ان اللون ديال الدجاج مع التوابل كيجي لون ممتاز. دابا بقات لينا هذيك البصيله والربيع اللي بقاو، هادو انا هما اللي كنعسل، غادي نعسلهم. غادي ندير فيهم زلافه ديال السكر الخشن. بالنسبه للسكر فهو اختياري، اللي بغى البسطيله حلوه يعني على حساب كل واحد. انا كنبغيها شويه حلوه، اللي ما بغاهاش بهذه الكميه ديال السكر ممكن ينقص منها. دابا غادي ندير هاد الكميه ديال السكر وهي اللي غادي نعسل بها البصله ديالنا. ملي كيبرد الدجاج ديالنا كنحيدوا ليه هذيك الجلده وغادي نقطعوه بحال هكا طريفات، ما صغارش بزاف وما كبارش بزاف، بين وبين. وكنحيدو العظم. دابا الدجاج خاصو ما يطيبش بزاف حتى يتفرتك وسط الطنجره، باش دوك العظيمات ما يكونوش لينا كتار في الطنجره ويصعب علينا اننا نحيدوهم. كنبقاو بحال هكا حتى كنكملوا الكميه ديال الدجاج اللي عندنا. مشاهدينا البصله هي تعسلات، ملي كتولي بهذا الشكل وكتشرب مزيان. لاحظتوا ان العويدات ديال القرفه انا ما حيدتهمش، غادي نحيدهم حتى نبغي نعقد البسطيله. دابا ملي تعسلات هاد البصله مزيان غادي نرمي هذاك الدجاج اللي قطعت، ها هو غادي نرميه. غادي تعسل لينا في الطنجره بهذا الشكل، فكيزيد يشرب هذيك الحلاوه وديك العطريه اللي طاب فيها في الاول. هاد الطريقه راه كيجي لذيذ جدا. الدجاج ديال البسطيله بهاد الطريقه كيجي لذيذ، كيجي رائع جدا بهذا الشكل. حتى كنكملوا الكميه ديالنا ديال الدجاج. ملي كنحيدوا ليه العظيمات وهذا راه ما كتبقاش، كتولي كميه قليله. دابا غادي نبداو ندخلوا هاد الدجاج غير بشويه في هذيك البصله، وكنخليه واحد شويه ديال الوقت حتى يتعسل لينا، ومن بعد غادي نمروا لمرحله اخرى. مشاهدينا الدجاج ديالنا راه تعسل مع هذيك البصيله. دابا غادي نطفي عليه وغادي ندوز نصفيه الصفايه، حيت خاصني هذيك الزويته اللي غطيح هي اللي غادي نخدم بها العقده ديال البسطيله بهذا الشكل. كنهزو بشويه بشويه حتى كنكملوا الكميه ديالنا. مشاهدينا دابا غادي ندوزو للمرحله الاخير ما بعد الاخيره، وهي ديال العقده ديال البسطيله. كيفاش غادي نعقدوها؟ الورقه جديده من الاحسن ورقه تكون ديال نفس النهار. كنصلحوا الورقه ديالنا بهذا الشكل
الصينيه اللي غادي نعقدوا فيها البسطيله بهذا الشكل. غادي نزيد شي وحده في هاد البلاصه اللي بقات ليا بهذا الشكل، وغادي ندير وحده في الوسط بهذا الشكل. مشاهدينا، هذه هي الزويته اللي قلت لكم في الاول، هي باش انا كنعقد هاد البسطيله ملي كنرشها في الاول بحال هكا، وهي اللي كنرشها فوق اللوز حتى فوق الدجاج. كنبقى ندير بهذا الشكل، كنرش وكندوز على البسطيله كامله بهذا الشكل. دابا غادي نحيد ديك القرفه عواد من الدجاج، انا كنحيدها حتى الاخر، وغادي نكب الدجاج كامل بهذا الشكل في البسطيله. الدجاج راه تسنيناه حتى برد مزيان، عاد جينا نعقدو في هذه البسطيله. غادي ندير الكميه كامله ديال الدجاج وغادي نسرحها في الجوانب كامله ديال الصينيه. خاص الدجاج يكون متساوي، يعني في كاع البلايص، في الجناب، في الوسط، يعني يكون واحد التساوي باش البسطيله تجي مقاده في العقده ديالها بهذا الشكل. غادي ندير واحد شويه ديال هذيك الزويته اللي بقات ليا. لاحظتوا انا راه ما كنديرش الزبده وما كنديرش البيض، يعني بسطيله بدون بيض بهذا الشكل. صافي، غادي ندوز ندير واحد الورقه من الفوق باش نفرق الدجاج على اللوز بهذا الشكل. وغادي تاني ندير هذيك السويته ديالنا بهذا الشكل، كندورها. دابا غادي نديرو اللوز حتى هو كنديروه بكميه متساويه فوق البسطيله بهذا الشكل. انا خويتو غادي نسرحو بشويه بشويه. في هذه الحاله خاصنا نستعملوا يدينا باش ناخذوا العبار ديال كل حاجه بحال هكا، كنسرحوا غير بشويه بشويه، وهذا الشيء خاصو يمشي لينا في البسطيله ديالنا كلها. بالنسبه لجوج طيور فنص كيلو ديال اللوز كيبان لي كافي، كتجي مزيانه. اما الا كانوا 3 طيور فكيلو الا ربع، كيلو الا ربع ديال اللوز كافيه، كتجي مزيانه عامره، كتجي ممتازه. دابا ملي سرحت اللوز فوق البسطيله، دابا غادي نجيبو تاني هذيك الزلافه اللي فيها زويته. لاحظتوا لي انا اللوز راه دايراه ناشف، ما فيه لا زبده لا والو. انا كنفضل هذا الشيء ديال فين طابت البسطيله، يعني ديك الزويته وديك العطريه، يعني ترجع ليها من بعد، كنرجعوها ليها من بعد، يعني ما كندخلوش ذوق اخر ديال الزبده، كيبقى داكشي باش نصبنا في الاول هو اللي كيرجع من بعد. كنبداو حتى كنفزقوا شي شويه هذاك اللوز بهذا الشكل. صافي، غادي ندوزو لواحد النقطه اللي هي مهمه، وهي قبل
ما كنطويو البسطيله ديالنا غادي نجيبو شويه ديال السكر كلاصي ولا لو السكر الخشن، كنديرو شي شويه بحال هكا فوق اللوز. الدور ديال هاد السكر او ديال السكر الخشن كيعلك لينا هاد اللوز، كيزيد يعلكو بحال هكا بهاد الشكل، بهاد الشكل هكا حتى كنكملو كلشي. فاللي ما كيبغيش الحلاوه كثيره في هاد البسطيله ينقص من الاول، ينقص من الكميه ديال السكر باش طحنا اللوز، باش في الاخير يزيد هاد الكميه ديال السكر على البسطيله فوق اللوز قبل ما نعقدوها. دابا غادي نبداو نعقدو البسطيله ديالنا. كنوضعوا يدينا، كنوضع يدي هكا في الزيت بهذا الشكل صافي، وكنبدا نجمع في القناه بهذا الشكل صافي. كنجيب ورقه نوبه نوبه، ملي كتنشف يديا كنعاود نخشيها في الزيت وكنبداو نطويو. ملي كنطويو واحد الجهه كندورو للجهه الاخرى بشويه. الورقه ديما ملي الا كانت الورقه قاصحه فالجنب اللي قاصح هو اللي كنديروه لتحت، وكنكملوا الطي ديالنا جميع البسطيله. بعد ما كملنا الطي ديال البسطيله ديالنا بهذا الشكل، ها هي كيفاش جات. دابا غادي ناخذوا واحد عود ولا برا ولا اي حاجه، وغادي نحاولوا نثقبوها شي شويه بحال هذا بهذا الشكل من الفوق قبل ما نديروها في الفران باش طيب، باش ما تنفخش لينا القشره الفوقانيه ديال البسطيله بهذا الشكل. مشاهدينا البسطيله ديالنا هي تعقدات. دابا غادي ندخلوها الفران بعد ما سخناه مزيان. ملي غادي تحمر من التحت غادي نوريكم الخطوه الاخيره ديال تحضير هذه البسطيله قبل ما ندوزو للتزيين. مشاهدينا ها البسطيله ديالنا طابت من التحت، دابا غادي نقلبوها في صينيه اخرى باش نطيبوها من الفوق وغادي ندوزو للتزيين. مشاهدينا هذه هي البسطيله ديالنا بعد ما طابت. دابا غندوزو للتزيين. التزيين كيبقى اختياري، كل واحد كيدير التزيين اللي بغا. انا درت هاد جوج ديال لي بوند، غادي ندير العسل في الجناب هكا ديال هاد المثلثات، وغادي نعمر بلي زاموند افيلي بهذا الشكل حتى نكمل هاد المثلثات كاملين. وكندير سكر كلاصي في هذوك الجوانب بهذا الشكل. حنا قسمناها، غادي نوريكم. هذه هي البسطيله ديالنا بعد ما قطعناها، كتجي رائعه وكتستحق التجربه. مشاهدينا الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش ملي لايك، تابوناو معنا باش يوصلكم الجديد دائما.